الشعيبيه شحال كتلبسي في رجليك؟ 43. بلاتي شوف، بارك الله، عاد الريش غير واقف. الهلا يحييك. وانت شحال تلبس في رجلك؟ جوج فردات. لا قول. 38 يا لاله كاع. ايه 38 عندك غير الصبع. تفقعتي دابا ديك الحنة دواء. هذه حنة الزين ديال الرجلين. زعما لا درتيها رجليك غادي يزيانو. هاي. وملي هي تزين ديريها بعدا على وجهك. طابو خاصك تقلبيها. ريحة البقري. هاي قال المعزي. هاتي بشوية بشوية. هاتي دابا درتيني من الحنة ونقولو جيانو. في الاخر غتخشيهم في التقاشر وتخرجيهم في واحد البلغة، شكون اللي شافهم؟ حتى واحد. ودابا ماشي التضيع هذا. ايوا واش ندير؟ ديري لهم شي سندالة ديال الصباع ولا شي كلوكيطا ولا شي حفيانة. خيار. واش تلي هنا؟ شتي هادو؟ زيد لهم واحد شوية ديال الزبيب والبصلة وسير بيهم لنا الغدا. ما صالحينش ما صالحينش. هي نسيبو. هلا. دابا تشتغل التباري والحاج الماحي واخدين الخواتات. على هنيه وطاهره خواتات. ايوا. ربيب هنيه مول الكاميو عرفتيه؟ لا. هو اللي واخد خط التباري. عيشه ديك اللي عينها زهريه نعرفها. اييه. ولد عيشه الفرملي عرفتي رشيد؟ لا. هو اللي واخد بنت الحاج الماحي. نعيمه طويلة وبيضاء وعندها حنا كطالعين كيك. حيد عليا ديك الساعة. اويلي الرجالة ما عرفتي فيهم حتى واحد، والعيالات حافظ سمياتهم كاملين، تقول تضل تنقي معاهم في الزرع. انت مالك محسوسة مالك؟ انا نعيمه كاع ما نعرف انا. انا فايت شايفه مع مينا اللي كاريه عند طاهرة. طاهرة مرات الحاج، الله يعمر ليه الدار هذاك الحاج. هنا حاج؟ الحاج بغات حمريه متسهام المعلمة ديال ساره اخت مليكة اللي عندها التليفون ديك في المحمدية. انت مالك تجري البنادم في لسانه؟ مالك مالك؟